Oh, this is bad. Can you pass the mashed potatoes, please? Certainly. Thank you. Everything is delicious, dear. صباح الخير. ما دام انت بخير انا بخير. عم ضحكك انا ما؟ لانك ذكرتني وقت كنت تقلي الله يجعلك حريتي بالجنة. لك خليكي هلا، ما في شيء ورانا، شو بلا؟ بعدين على فكرة انا لساتني عند كلامي، الله يجعلك حوريتي بالجنة. والله لطق. هذا ليش هيك كثير متأكد انك رايح على الجنة؟ يعني في حال. بعدين دخيلك ليش لما اروح على الجنة يعني؟ أنا بحياتي ما أذيت حدا. حتى أكبر مجرم بالتاريخ عنده 100 مبرر يقنعك فيه إنه هو ما أذى حدا. يا فتاح يا عليم يا رزاق يا كريم، فايقين ومبسوطين ورايقين وما أحلانا. بك عم تأملك أنت ونايمة. قديش صار لك عم تتأمل؟ صار لي شي ساعة متأملك. بتعرفي شو؟ فكرت وطلع معي إنه أنت على حق. معك حق. معي حق بشو؟ معك حق إنه صار لازم نكسر الروتين بقى. بس أنا ولا مرة قلت إنه هاي مشكلتي، هاي مشكلتك أنت. عم فكر إنه نسافر هيك لمحل دافي. شو رأيك تايلاند، الفلبين؟ ها؟ شو رأيك؟ إذا صار تسونامي؟ تكون إجت منا ومو مننا. لك غريب أنت، شو قصتك؟ لك بتكوني عم تضحكي ما أحلاكي فورا بتقلبي خلقتك، شو صار؟ يا حرام شو حياتك صعبة معي. لك ببساطة فيك تقلي إنك نمت بالصالون وما في داعي لك ساعة عم تتأملني، ما إلك دقيقة، ما في داعي للكذب. أنا ما بعرف شو اللي بيخليك تكذب إذا بهي ما لي ثقة فيك. طيب روحي سيشيل، شو رأيك فيها؟ هي بعيدة عن تسونامي، لا تقلي لي بقى.